طبعا كلنا بنقول نعم للدستور. والان مع كلمه معالي الوزير الخاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقه مش هضيع وقتكم كتير، لكن ممكن اقول لكم كل سنه وحضراتكم طيبين. وانا تقديري للموقف ان انا في اي مكان المفروض اقعد واسمع الناس عشان نركز على اللي نقدر. لو الصوت كده بيرن نقول يعني وانا سامعني كويس ولا الصوت بيرن. الطبيعي ان اي بيت، اي دوله، اي محافظه ليها امكانيات محدوده وما بتقدرش تحقق كل المطالب، لكن لما بتسمع الناس بتقدر تحدد اولوياتها وتحدد ايه المهم اللي نتحرك فيه وايه الاقل اهميه اللي نتحرك بعد كده. ربنا يكرمنا ونقدر نحقق اكبر قدر من احتياجات الناس، مش من مطالبهم، من احتياجاتهم. انا عارف كل احتياج لواحد بيبقى احتياج ملح وبيبقى شايفه مهم جدا، مدرك ده. وعلى الجانب الاخر انا طالب الناس تاخد بالها ان ما تقدرش تحقق كل حاجه، وبالتالي كلنا متفقين على هذا. لكن هتلاقوا محاوله جاده مني طول الكلام ان احنا نوجد حلول سهله، سواء بامكانيات الحكومه، سواء بامكانيات القطاع المدني، سواء بامكانيات اهل المكان. انا تقريبا دلوقتي الساعه داخله على 1، احنا هنقعد 3 ساعات لغايه الساعه 4. تاني 3 ساعات كفايه ولا مش كفايه الاول عشان نتفق؟ 3. انا في اي مكان بقعد 2 بس مع عزة الابيس 3. واخد بالك؟ دلوقتي انا قدامي ورق كتير، لكن انا عايز اقراه بطريقه ثانيه. هفترض ان اهم مشكله دلوقتي تهم كل الناس، يعني نقول مشكله ايه؟ الصحه مثلا، مشكله التعليم، مشكله الميه. اختار مشكله وهيبقى ارتباطنا بان اللي هيقوموا كلهم هيقولوا في نفس الموضوع، بحيث ان احنا نصفيه ويرد عليه السيد وكيل الوزاره ويرد عليه المحافظ، والنبيين نبتدئ الموضوع اللي بعده. اتفقنا؟ اختار اول موضوع ايه زي ما انتوا عايزين. قول يا حاج.